بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في قناة معلومات. قناتنا زي ما عودناكم بتقدم لك كل ما هو جديد ومفيد مع فيديو جديد من فيديوهاتنا. اتمنى ان شاء الله انه يعجبكم وتستفيدوا منه. هيكون بعنوان حل مشكلة الصوت في الماسنجر. قبل ما ابدأ الفيديو اوصيكم اللي مش مشترك معنا في القناة يا ريت يشترك، واللي مشترك ما ينساش اللايك والشير عشان غيرك ايضا يستفيد. يلا بينا نشوف الفيديو. مشكلة الصوت في الماسنجر هتبقى جزئين. الجزء الأول مشكلة صوت الإشعارات، والجزء الثاني مشكلة صوت المكالمات. بالنسبة لمشكلة صوت الإشعارات، في بعض الناس ما بيعجبهاش حتة إن الإشعارات بتيجي بصفة مستديمة وبأصوات مزعجة، ودي يعني بتبقى عايزة إن هي تعمل كتم لهذه الإشعارات. وده اللي هنشوفه مع مشكلة المكالمات. مبدئيا هما نفس الاتجاه ونفس الحل مع بعضينا كده خطوة بخطوة. هنشوف الأول بضغط على الماسنجر، ثم بعد ذلك بندخل على الإشعارات والأصوات. طبعا من الإشعارات والأصوات زي ما حضراتكم شايفين صوت الإشعار أو النغمة، دي النغمة اللي بتظهر معايا، وفي عندي تنبيه بالصوت. انا لو حابب اني الاشعارات تظهر عندي بدون صوت، بتبقى بس زي ما حضراتكم شايفين فوق كده معاينة الاشعارات اللي هي عرض الاسم والرسالة، وده انا بعمل على تنبيه الصوت، بغلقها كده، يبقى كده تنبيه بالصوت تم غلقها. فكده الاشعارات هتيجي بدون التنبيه بالصوت، مجرد ان تظهر لي رسالة بالاسم ومضمون الرسالة. يبقى أنا كده عرفت إزاي أتغلب على مشكلة صوت الإشعارات المزعج. أما بالنسبة للمكالمات، أنا بدخل على إدارة الإشعارات، ثم بعد ذلك أدخل على المكالمات، ثم بعد ذلك أدينا قدامنا كده بعض تفعيل هذه الأشياء. لو أنا عايز الضوء يظهر ضوء ليد مع المكالمة زي ما هي كده مفعلة، او بقفل التفعيل. لو عايز اهتزاز برضو زي ما حضراتكم شايفين. لو عايز صوت انا بختار الصوت. في حاجة ان في بعض الناس بيقول ان الصوت بيجي المكالمة بتيجي بدون صوت، دي لانه اختار بدون نغمة اللي موجودة فوق اهي زي ما قدام حضراتكم، واختارها كتعيين بدون نغمة، فالمكالمة بتيجي ومفيش اي اصوات نتيجة لاختياره بدون نغمة. اما لو اختار اي نغمة من النغمات اللي موجودة، فطبعا هتديني الصوت اللي يدل ان في مكالمة واردة من الماسنجر. زي كده صوت بختار اكسليفون او اختار اي نوع من انواع الاصوات. انا كده قدرت اتغلب على المشكلة ببساطة. وزي ما بقول لحضراتكم كل الهواتف بنفس الفكرة، بتبقى بس ادارة الاشعارات والاصوات، وبتختلف بطريقة الوصول الى ادارة الاشعارات او ادارة الصوت في الماسنجر. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.